هي اللحم السمين، اقذفني في وجهي بقطعة حمراء، بيني وبين العدس سوء تفاهم، والفول لا ترضى به الأمعاء، أما الفلافل لا أطيق لقاؤها، نفسي تراودني على الكباب يا أيها الشواء، أحب الرز في حشو الحمام، وقبله بعزم واهتمام، ولحم الفرن آكله سريعا ولا أخشاه مهما كان حامي، أرى بعيني من ديوك الروم شكلا ولكني أراه في المنام، يا من أكلت الروم حقا لذيذ الطعم بلغه سلامي، له في السمن طشطشة قوية، له في السمن طشطشة قوية تحاكي سماع قصيدة من شعر رامي، وطشطشة الدجاج لها موسيقى تفوق على الكمنجة والربابة، والشوربة السخناء يا ابني ماؤها الدسم يغرق الشنابة، وأهلو يداي نشبت في صدر ديك فلم أتركه ولو حتى أتت النيابة. بس.